السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا خوتنا. والله غير حبيت ندير فيديو خفيف، والله العظيم غير الأمر يحير. راح نتحدى، والله غير تقدر تقول نص تاع الشعب الجزائري في هذا الفيديو. والله حب من حب وكره من كره. والله نعاودوا نولوا اللور شوية برك، ايامات تاع نخرجوا نسال الحراك، كانوا يطالبوا بمدنيه ماشي عسكريه. يا اخي معليش، راهي مدنية ماشي عسكريه، باش راح تقابل دركا؟ هيا روح، سؤال موجه المدنية ماشي عسكريه، الانسان اللي كانوا يخرجوا للحراك، باش راك رايح تقابل في هذا le moment البلاد اللي راهي تمر فيه؟ باش راح تقابل؟ لا يا روح، والله غير سؤال موجه. فيديو دوكا يكون ساعة ونص بعدك. روح، باش راك رايح تقابل مدنية ماشي عسكريه؟ باش راح تقابل؟ لا يا روح، والله ما كاين جواب، ما كاش جواب، والله ما كاين جواب. وقال حتى تقابل صحاب الكيراتين هذوك وصحاب تيك توك و جيب لي واقل زاكي كاتالونيا ولا فوبيا ولا يا اخي هذوك اللي راهم رايحين يقابلوا يا اخي، ولا كارولين ولا يا اخي. الله يهديكم، والله ربي يهديكم، والله العظيم. ما قال صدام الحسين الله يرحمه، حنا نترحموا على الناس كاع، راهو في مشيئة الله، دوكا ان شاء عذبه وان شاء غفر له. يا اخي يا خويا نحترم الذي يحترمنا، هذه هي. والله العظيم ربي يهدينا ويبصرنا بعيوبنا ان شاء الله، والانسان يعاود يراجع نفسه. هذه بلادنا ولازم نخافوا عليها كما تخاف على اهلك وتخاف على دارك، خاش ماشي حاجة سهله. ال croisillon كاع راهو ضدك، فاهمني؟ الحدود راهي كاع ضدك بلا الدعم الخارجي. وربي يوفق الجيش تاعنا، وان شاء الله ربي يقدرنا. والرسول صلى الله عليه وسلم كان يدعي باللي ما يتمناش ملاقاة العدو. صحيح الا اضطر الامر يا اخي نتعدى الحدود، حبسوا عند حدو وخلاص، هذا ما كان. وخطونا مدنية ماشي عسكريه. ربي يهديكم ان شاء الله والله.